قصتنا كيف دخلنا أنا وفطوم قناة طيور الجنة. مرحبا يا جماعة، كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير يا رب. أهلا وسهلا فيكم فيديو جديد على قناتي زادة. طبعا أنا معوديتكم دائما الفيديوهات تكون يعني مفيدة كتير وهيك، بس هالمرة حابة أحكي لكم إنه كتير ناس عم يطلبوا مني إنه كيف دخلتي قناة طيور الجنة أنت وفطوم. شوي قبل صح قبل ما أبدأ هذا الفيديو وقبل ما أحكي لكم القصة، وصلني درع اليوتيوب قبل كم يوم وحبيت أورجيكم إياه شوي. شو هاد؟ استنوا شوي. ليش انه رسالة بالعربي جايتها؟ انا طبعا انا عربية، افتخر بعربيتي. مهم يا جماعة، هي رسالة. ايش مكتوب يعني؟ هي رسالة يوتيوب، دبروا حالكم. ان شاء الله مخبيتها بذاكرة رسالته. طبعا سيارة الغاز تشاركنا الأفراح وتشاركنا كل شيء. لقد نجحت للتو في تحقيق هدفي. عجز الكثير من منشئي المحتوى على يوتيوب عن تحقيقه، فقد جذبت 100,000 شخص للاشتراك في قناتك. سوري اوكي. طبعا رسالة طويلة بس لازم احكي لكم يا يوتيوب شكرا اول اشي يا جماعة. هذا هو الدرع زادة، حبيت اورجيكم اياه قبل ما نبدا هذا الفيديو. شكرا يوتيوب، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين اولا واخيرا، وشكرا لكل حدا دعمني من متابعيني، بشكركم من كل قلبي، الله احبكم يا جماعة. اللي ما بيعرفنيش انا اختها لهي المخلوقة. طبعا هاي البنت اللي جنبي مين انتي؟ هاي اختي فطوم، وضيفوني على قناتي لانه انت استغفر الله العظيم لسه ما حكيتش. المهم يا جماعه، قبل ما ابدا احكي لكم قصتي وكيف دخلنا انا وفطوم قناه طيور الجنه، وهل احنا إلنا واسطه او بدون واسطه، وشو اللي صار معنا بالضبط، ما تنسوا تعملوا لايك وشير وسبسكرايب لقناتي وقناه فطوم اختي دبابنا. قناتي اسمها فطوم دبابنا، الرابط تحت بصندوق الوصف وباخر الفيديو. ضيفوني. المهم يا جماعه تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب لقناتي وقناه اختي فطوم وللغاز ولقناه الغاز، لانه دائما بيشاركنا موسيقى واحزاننا وتصويرنا. مهم يلا بسم الله نبلش نبدا بقصة دخولنا بالقصه لطيور الجنة. وتخيل اعرف احكي. فيلا بسم الله نبدا قصه دخولنا قناه طيور الجنه انا وفطوم. طبعا يا جماعه تعودت احكي لكم قصص، بعرف يعني انتم بتحبوا القصص، بس في ناس بيقولوا لك دائما هي كثير عندها قصص ما شاء الله. انا فعليا عندي كثير قصص يعني، ورح احكي لكم يعني، ومش رح اتضايق انه الناس بتحكي لي عندي كثير قصص. المهم ما علينا. طبعا يا جماعه القصه ابتدأت، فطوم كانت بالصف الاول وانا كنت الصف العاشر، احنا بيننا 9 سنين. كانت فطوم عندها موهبة التمثيل كتير والإنشاد، كانت فطوم يعني صوتها حلو من وهي طفلة. فبهديك الفترة كنت أنا كتير أطلع أغني على الإذاعة بالمدرسة، وفطوم كانت تطلع تمثل وسكتشات وهيك. المهم يا جماعة كانت بداية افتتاح قناة طيور الجنة بهداك الوقت. فطوم كان صف أول وأنا عاشر، فكانت المعلمات كتير يشوفوا أدائنا على الإذاعة ومشاركاتنا وكتير يحبوا هذا الإشي. مرت سنة صار فطوم صف ثاني وانا صرت اول ثانوي، بهداك الوقت برضه كان لنا مشاركات كثير على الاذاعه. انا صراحه كنت جديد لسه بعرف قناه طيور الجنه. المعلمات صاروا يجوا لعندي يقولوا لي روحي قدمي لقناه طيور الجنه، صوتك ما شاء الله كثير حلو وكثير بلبق للقناه، وفطوم اختك مبدعه. فصاروا يلعبوا بعقلي يعني. طبعا انا ما عمري خطر على بالي انه اروح اقدم لقناه، الموضوع كان كثير غريب بالنسبه لي. المهم شو اللي صار؟ ضليتني ورا الموضوع، من وين بدي اجيب رقمهم الهاتف، يعني رقمهم الهاتف، من وين بدي اجيب تليفونهم، رقمهم، من وين مكانهم، ما بعرف ولا شيء. زي اي حدا بده يروح يقدم. كان في وقتها برنامج اسمه انشد لنا. المهم بطريقتي طبعا قدرت اوصل لمكان القناه واخذت فطوم معي ورحنا. كان وقتها برنامج انشد لنا زي اي حدا. رحت قدمت لأنشد لنا. بوقتها بتذكر غنيت لميس شلش، غنيت لها يمكن أغنيتين، وفطوم غنت قال الأرنب لأمه. قال الأرنب لأمه، وكانت صغيرة كتير حرام. فالمهم كتير
وقتها اللي كان يصورنا كتير عجبه أدائنا ما شاء الله. طبعا أنا ما طلعت على القناة بأنشد لنا، بس قلت لهم خذوا الصوت شوفوا يعني مع الإدارة وهيك. طبعا هذا كان يمكن غير كافي وقتها لحتى إنه إحنا نشارك معهم، لكن أنا ما يئست، ضل عندي أمل، كنت حاسة إنه رح أكون معهم، مع إنه سبحان الله وقتها ملايين الناس كانوا يقدموا لإلهم. المهم سبحان الله تسهيل ربنا شو اللي صار. في معلمة بعرفها أنا كانت تعرف عبد القادر زين الدين. عبد القادر زين الدين هو شاعر وملحن وكاتب كلمات طيور الجنة وموزع، فكانت تعرفه. وقتها عبد القادر كان لسه مش بقناة طيور الجنة، كان بدور على بنتين، واحدة كبيرة وواحدة صغيرة يغنوا عنده كورالات وصولة وكذا، يعني أناشيد يشاركوا، يعني نكون مع بعض زي فريق. فالمهم سبحان الله سألها، فهي قالت له عنا إحنا، فرحنا عنده وغنيت وقتها. أول كورال عنده كان أنشودة يا ليل هون علي، طبعا مش للقناة، كانت هيك لا إشي خارجي، عمل خارجي. كتير عجبه أدائي ما شاء الله. فطوم غنت الأرنب لأمه جوا الاستوديو. طبعا فطوم إلك مقطع صح؟ عندي نسمعهم إياه. فطوم غنت وقتها الأرنب لأمه، كانت صف تاني صغيرة، فهي عبد القادر احتفظ بالأداء تبعها لليوم، بعت لنا إياه قبل فترة يعني. فخلينا أسمعكم صوت فطوم وقتها. هي صوت فطوم هون أول ما دخلت الاستديو. قالي الأرنب لا إما تسمحي لي روحي إلى ماما، قالت له لا يا ماما يمكن يجيك الثعلب، يمكن يجيك الثعلب. قالي الأرنب لا إما تسمحي لي روحي إلى ماما، قالت له لا يا ماما يمكن يجيك الثعلب، يمكن يجيك الثعلب. هز الأرنب بكتافه باسي مع كلمة أمه، رح يتمشى للبستان ويقطف ورد ويشمه. شافوا الثعلب هجم عليه سيركضه خوفا، وتخبى في جحر صغير وضع الثعلب في البستان. بستان بستان يا حلام، كانت ضغنوطة هالقد. المهم يا جماعة، وبعدها سبحان الله يعني تقادير ربنا كانت إنه عبد القادر زين الدين كان صار في بينه وبين طيور الجنة اتفاق إنه هو بده يصير معهم، فإحنا معه أصلا يعني وقتها كنا معه بنغني، فهو حكى لهم عنا وخلص تم الموضوع سبحان الله. فصرنا إحنا مع عبد القادر، وعبد القادر انضم لطيور الجنة وإحنا انضمينا معه. فبعدها يعني استمرينا معهم مدة 1.5 سنة كاملين. متى هداك الوقت كان بالضبط؟ كان أول ما طلعوا إذا تتذكروا أغاني البلدان يا السعودية، هاي كل هالكورالات اللي بصوتنا، احضروا الجزء اللي قبل هذا اللي هم أغاني سرية بصوتنا، حتشوفوا يعني حتشوفوا كل الأشياء اللي انشدناها. استمرينا معهم 1.5 سنة كاملين، كنا نغني كورالات، دعايات، أناشيد يعني سولو فردية بصوتي. فطوم طلعت بكليبات معهم معينة. الحمد لله رب العالمين، كانوا صراحة كانت من أجمل سنوات حياتي. وقتها أنا كنت صف يعني استمريت معهم من أول ثانوي لنهاية التوجيهي تقريبا، نهاية الامتحانات الوزارية في التوجيهي. وفطوم برضه نفس الشيء يعني أكيد يعني نفس الشيء. يعني المهم يا جماعة احنا بنص الفيديو بعرف لسه، بس أنا رح أحكي سبب خروجنا من طيور الجنة، فتعالوا على قناتي عشان تشوفوا السبب. سبب خروجنا من قناة طيور الجنة رح يكون على قناة فطوم. بعد ما ينزل الفيديو عندي حينزل الفيديو عندها إن شاء الله. طبعا أنا يا جماعة بهديك الفترة كنت بمدرسة العمرية، كانت معي بالمدرسة رغد الوزان، وكان معي عصوم وليد. أنا ما دخلت العمرية لا. فطوم ما كانت بالعمرية، فأنا كنت توجيهي وقتها بالعمرية، هم كانوا جزء صف ثاني ثالث بهاي الحدود. فكنا دائما يعني نشوف بعض هناك. لا أنا ما عمري التقيت برغد الوزان. فطوم ما عمرها التقت برغد الوزان. فطوم شافت ديما بعد انشودة هو الله. بتذكر إنه كان في اقتراح إنه فطوم تكون نجمة في القناة عندهم،
نجمة أساسية زي رغد الوزان زي ديما بشار. بس ما بعرف شو صار بعدها في الموضوع، هيك انتسى يمكن. المهم وقتها سجلت فطوم أنشودة أنا اسمي فطوم، كانت من ألحان وتوزيع وكلمات عبد القادر زين الدين. أنشودة كتير بتجنن، موجودة كتير حلوة، سريعة كتير. كانت حتنزل كليب بصوت فطوم على القناة، بس عشانها كانت سريعة كتير تم الاعتراض عليها، يعني كانوا بدهم اياها انها تبطأ شوي الانشودة. هي زي راب. بس كتير حلوة كانت وقتها. فكان في اقتراح انه فطوم تكون نجمة يعني في هداك الوقت، بس بعدين الموضوع هيك اندثر يعني انتسى. بعدها دخلنا على قنوات كثيرة، منها قناة محبوبة، قبل قناة محبوبة المجد، قبل المجد. في كتير اشياء بحياتنا كتير يعني كتير. دخلنا على قناة بعدها، استنوا احكي لكم القصة، استنوا. بعد ما طلعنا من بعد ما طلعنا من قناة طيور الجنة، وسبب الخروج رح يكون على قناة فطوم. بعديها فطوم انا كنت تقريبا 19 سنة، يعني فطوم كانت تقريبا 10 سنين، كانت 10 سنين. طبعا انا بس دخلت قناة طيور الجنة كان عمري 16 سنة، صغيرة كنت، وفطوم كانت 8 سنين بجوز. فالمهم بعدها بعد ما طلعنا كنا نسجل أناشيد لقناة المجد، سجلنا لهم كتير أناشيد، برضو بتقدروا تشوفوهم بالفيديو اللي على قناتي اللي هو أغاني سرية بصوتي أو منشدة طيور الجنة السرية. بعديها شو كانت قصتنا بقناة محبوبة، كيف دخلنا قناة محبوبة؟ كنا نسجل عند موزع اسمه خالد الشريف، وجه لك تحية أستاذ خالد. وقتها سألوه إنه مين في نجوم أطفال بتعرفهم أصواتهم حلوة ومشهورين وهيك، إنه يعني ندخلهم معنا بالقناة. طبعا يا جماعة قبل ما ندخل قناة محبوبة زينب خيرتني أنا، حكت لي بدك تدخلي قناة محبوبة ولا قناة معينة كانت عارضة علي إني أصير معها نجمة. بالضبط. بدون ما أفكر قلت محبوبة لأنه اسمها حلو وهيك، يعني طفلة اسمها غريب. كان إلها جايها عرضين من قناة ومن قناة محبوبة، فإحنا قلنا إنه بروح نشوف قناة محبوبة، واستخرنا طبعا الحمد لله ورحنا شفناهم. كان فيها أيمن رمضان وقتها، ذكريني كان في أيمن لما رحنا، وكان أستاذ أسامة مناع كمان كان المدير. قعدنا معهم وحبوا فطوم ووقعنا عقد معهم لسنتين. بتذكر هيك الامور اجت هيك تساهيل الحمد لله من رب العالمين. طبعا وقتها كانت فطوم نجمه بقناه محبوبه، وضحى الهندي وسما ولما، بتتذكروهم اكيد كلياتكم. صابرين الكردي، ما شاء الله صراحه كانت قويه، يعني طلعت القناه كانت جدا قويه وكانت هادفه جدا صراحه، يعني كلنا بنشهد على هذا الاشي. سافرنا معهم على اليمن، كانت سفره كتير حلوه. أهل اليمن تحية. سافرنا على صنعاء وتعز، عملنا حفلة بصنعاء وعملنا حفلة بتعز، موجود الفيديو على اليوتيوب طبعا، إذا بتكتبوا حفلة قناة محبوبة في اليمن بتشوفوا. يا جماعة هاي الفيديو اللي لقيته أخيرا بعد عن طبعا هذا الفيديو وقت ما فطوم انضمت لقناة محبوبة، أعلنوا فيه إعلان رسمي من مدير القناة، سمعكم إياه إنه هي انضمت لإلهم. وبصراحة أنا حاب أعلن كمان عن اسمين جميلات، يعني منهم فاطمة دبابنة، طفلة موهوبة جدا، راح تكون وصابرين الكردي. وصابرين يعني دول حتى ننتظرهم على شاشة قناة محبوبة إن شاء الله. إن شاء الله. هذا كان الإعلان الرسمي لمدير قناة محبوبة لما فطوم انضمت للقناة. كانت مرحلة كتير حلوة صراحة، يعني تعرفنا فيها عن نجوم جداد وبنعرف نجوم قدماء يعني برضو خالطناهم. خبرة كتير حلوة ضفناها لحياتنا. بعدها طبعا طلعت قناة نون. كنا احنا كورالات، قلت لكم بفيديو قديم لنا، كنا كورالات أساسية لعدة أناشيد لهم أساسية في القناة كانت. الحمد لله كانت تجربة برضو كتير حلوة، وما زلنا للآن طبعا احنا الحمد لله بننشد، يعني في لنا أعمال قادمة إن شاء الله. وما تنسوا طبعا إنه إحنا هلا يعني صار لنا قنواتنا الخاصة على اليوتيوب اللي هي زادة وفطوم دبابنا، يعني هلا الحمد لله صرنا نعمل الأشياء اللي إحنا بنحبها بأسلوبنا وبروحنا الحلوة، ونتواصل بشكل يعني مباشر مع الناس اللي بتتابعونا يعني. فالحمد لله هاي الشغلة الحمد لله. إحنا طبعا نتمنى دعمكم الدائم لنا أنا وفطوم
على قناتي وقناتها. ان شاء الله رح نقدم لكم شغلات كتير حلوه دائما وعلى طول باذن الله. وبس حبيت احكي لكم هاي القصه. لا تنسوا تيجوا على قناتي تشوفوا قصة خروجنا من طيور الجنة. يس قصه خروجنا من قناه طيور الجنه رح تكون على قناه فطوم. فبحبكم كتير وما تنسوا تتابعونا دائما. والدنيا بلشت تمطر على فكرة الجو خرافي بس بخوف. كتير حلو الجو، كتير حلو الجو، عم بتشتي والشتاء على الشباك والعصافير بتطير وهيك الحمام عم بيطير. ان شاء الله الجو عندنا هاي الايام برد. المهم يا جماعه ان شاء الله تكون القصه عجبتكم. وبس حبيت انوه على شغله، انه ما تفكروا انه احنا دخلنا قناه طيور الجنه واسطه ابدا. يعني احنا بمجهودنا ضلينا نحاول مره مرتين ثلاث، ضلتني ادور مع اني كنت صغيره وقتها، يعني 16 سنه. شو 16 سنه؟ الحمد لله دخلنا بمجهودنا وبموهبتنا وكان التوفيق من رب العالمين. فلا تيأسوا اذا انتم عندكم حلم وحابين انه تعملوه، بس توكلوا على الله. توكلوا على الله واعملوا بالاسباب، وان شاء الله انكم تنجحوا باذن الله وبتحققوا احلامكم. بحبكم كثير. ما تنسوا تضيفونا على مواقع التواصل الاجتماعي، انستغرام، فيسبوك، سناب شات، روابط بصندوق الوصف تحت. واللايك والشير والسبسكرايب لقناتي وقناة اختي. وبنحبكم كثير ومع السلامة. بحبكم. باي.